just a dream. Somehow in this new world order, something old is lost. But at what cost? At what cost? I wish people would wake up and smell the roses. Somebody once said, those who feel it, they know it. Those who feel it, they know it. Somehow in this new world order, something is lost. شو هالمصيبة هي؟ شو هالمصيبة هي؟ ولد صغير ما بيعمل عملتك. أنا اللي بعرفه ما بدفع مصاري لحتى أشوف الفيزا بعيني على الباسبور. على فكرة هو معارض مثلك، معارض ونصاب. والله ما بفهم عليك. إذا هو بالأساس حرامي وصار معارض بطل حرامي؟ وإذا شاعر حمار وصار موالي بصير شاعر مهم؟ لك شو هالمنطق هذا اللي عم تحكي فيه؟ قدمت على كل سفارات أوروبا وانرفضت. ما بدي سافر بالبحر وأغرق، وما بدي أرجع على البلد موت من جوعي وبردي، أو روح فرق عملة بشي قذيفة هاون أو بشي برميل حسب القرنة اللي بدك ترجع عليها. بعلمي إنه ما في شي بالبلد، على أساس الأمور كلها رواق والمشاوي شغالة. شو عدا ما بدا؟